وكنت أشيل التراب الطري من القبر من تحت أحطه فوق. كنت أنفض اللبنات من تحت وأحطهم فوق على العولة. سبحان الله، كيف الله أعطاني الصبر وكيف الله أعطاني القوة ما أعرف. رحت على الحريق، لحقت جوزي أنا وخليل ورحنا على الحريق. الحريق شيء يعني ايش بدي اسولفك، حريق مخيم 114 بيت كله محروق، العيالات محروقة. قلب بالمستشفى بوحلات ما هم عارفين مضيعين بعضهم العيالات. ركبنا رحنا على المستشفى، سألنا بالمستشفى شوفونا مرأة محروقة بنتها ولدها. هالطفل المحروق وينه؟ قلب البرود. أمه كثير كثير تعبانة ومحروقة، إيديها إجريها جنبها، بنتها تعذب قدامها، بنتها عمرها 9 أشهر محروقة على الخالص. النيلو كان ينقط على وجهها مورم، اللي كثير حالتها صعبة. كان المستشفى كله طب عليها، شفقان على حالتها، وتقول ابني راح. وصلت أنا لعندها قلت لها لا ابنش ما راح. قال ايش عرفش؟ قلت لها أنا جيت بالمخيم، أنا جيت أساعد بالمخيم، يقولون بنت سلفش. قالت لي لا، أنا ابني اللي راح، ابني حطيته برا، الناس هربت لبرا هو هرب الجوا. كمشت من ايديها وتعاطفت معاها وسولفت معاها. جيت على البيت ظلم الناس ببالي ثاني يوم الساعة 9 الصبح سألنا يا هالطفل كان محروق سلموه؟ قال لا ما سلموه. دفنوه؟ قال لا. قررت اروح على المستشفى. رحت على المستشفى لقيت 2 من قرايبه وعمه. هالطفل دفنتوه؟ قال لا بعد ما دفناه. فتنا على مستشفى البقاع، رئيس المستشفى البقاع ساهم معانا وقال بتمضوا بالمخفر وتاخذوا مش مشكلة، بس الطفل دغري بده يندفن، ما بضل خالص، بده دغري على الدفن. والله رحنا طلعنا لفوق على المخفر، مضوا طلبوا النشرة لبي، ضل بي بالمخفر، واحنا اجينا على المستشفى. جبنا الطفل واجينا، قالوا الناس لهونيك وين بدنا نحط هالطفل؟ قلت لهم نجهز الطفل. قال وين بدك تحطي؟ قلت لهم قبر ابني جاهز، بدي نزله بقبر ابني. قال احكي مع جوزك اسألي. تلفنت لجوزي قلت له القصة هيك هيك، قال لي اعملي اللي بدك اياه. جبنا الطفل وبجنا على المقبرة. أول ما وصلت قررت أحطه فوق بنت، بس قبر البنت معمر، قالوا لي صعب. قررنا نفتح القبر المش معمر، قبر الطفل. فتحناه، أول ضربة ثاني ضربة انكسر المعون. صرت أساعدهم بداية، شلت اللبن أني مشان ما نكسر اللبن، شلته لبنة. وإيش بده يكون شعور أم عتفتح قبر ابنها؟ إيش بده يكون شعورها كثير صعب، يعني شعور أشنو كثير صعب. فتحته بإيدي أني، ما كنت متوقعة إنه يوم من الأيام يصير معايا إنه أفتح قبر ابني، بس فجأة كيف جاني الشعور، كيف قلت أحطه فوق ابني ما عرفت. هذا اللي صار. ثالث يوم لما رحت عليها كانت شايفتني على التلفزيون، شايفتني إنه أنا اللي دفنت ابنها. قالت لي أنت تجين علي. أنا عرفت ليش. أنا امبارح شفتش دفنتي ابني. قلت لها صح. كبشتني من إيدي وصارت تبكي، ووعدتها بس تطلعي من المستشفى أخدش على ابنك وأشوفش قبر ابنك. بس أمه ما حاسة بحالها خالص على العذاب اللي ضايقته، ما خاصة. كانت تمنى احترقت. قالت لو عرفتش أنا ما طلعت من الخيمة، بس ما عرفتش. يعني فكرة بدي أزمط بولادي، لما ما قدرت أخذهم وأطلع يا ريتني ضليت. بس أمه عندها إحساس من خذوها على المستشفى إنه ابنها محروق، إحساس الأم هذا، لأنه من شافتني عوسيها وقالت لي ولدي احترق. قلت لها لا، يقولون بنت سلفش اللي احترقت. قال لا ابني.
العظيم. هذا القبر اللي يقرأ له الفاتحة يقرأ له إياها مرتين، يقرأ أول مرة لخالد وبعدين يقرأ لمحمد بدر، الله يرحمهم الاثنين، الله يصبر قلب أمهم. قلت الحمد لله، يمكن هاي خطوة زين الإخوان السوريين لأنبوع احتقان بين اللبنانية والسوريين، كل العالم تعرف مؤثرين على شغلنا ومؤثرين على هيك، خف الاحتقان، سوت عمل خير ونحن سويت عمل خير وأنت ما تسوون عمل خير كمان. نتمنى هاي الرسالة توصل لدار الفتوى اللي كل يوم نحن نعاني من هالشي يوميا. هتجي عالم ما يخلوها تندفن، مرة واحد طلعت ريحته يومين بالبيت ما خلوه يندفن، شو ذنبه؟ شو ذنب الأطفال اللي عتموت؟ يوميا عندنا نفس الحالات هاي. ما قارنته سوري لبناني، ما قارنته خالص. أنا قررت الحسنة بس، إنه هالطفل نسويه بالتراب بس. وشاورت الشيخ أحمد قلت له يا شيخ أنا بدي أفتح قبر ولدي، قال لي بارك الله بك. والمشهد من يوم الحديت الحاز هالشي معي يروح عن بالي، لا ليل ولا نهار ابدا ابدا ابدا. كيف فتحت هالشي وكيف جتني هالجرأة وكيف ربي اكرمني ما عرف. بعدني الحديت الحز مالي عرفانة كيف يعني. ولما نزل الشاب على القبر اكثر شي قلبي مرسني، لما نزل الشاب شلنا اللبن ونزل وقف باجريه بالقبر. بس لما نزلنا الطفل وسعنا القبر ونزلنا الطفل نفسيتي ارتاحت شوي. ورجعنا طمرنا الحمد لله ارتحيت شوي، نفسيتي ارتاحت لما رجعنا طمرنا القبر نفس ما تشوف. ان شاء الله السوريين ما يعوزون المقابر، بس اتمنى يكون لهم قيمه اكثر من هيك، تكون الناس تسوي لهم حساب بس لانه ما ذنبهم. يعني لو ما الظروف الصعبه ما جمع علينا، لو ما الظروف الصعبه ما طلعوا مجمع علينا. واتمنى الناس تحترمهم شوي لا اكثر ولا اقل، يحترمونهم يقدرونهم بالقليله كانسان. واتمنى هالدول تلتفت لهم، بلكي تسوي لهم شقفه ارض، تسوي لهم شيء، ربما حادث، ربما مشكل، ربما انسان كبير، ربما طفل تدحمه مكنه، ربما شيء يعني ما بو انسان ما يغنى انه بدنا ندفن ودنا نروح. طيب هذول ايش ذنبهم؟ هذا اللي اثر بي يعني اكثر شيء، هذا اللي اثر بي اكثر شيء وخلاني اروح على المستشفى وخلاني افتح قبر ولدي، هذا اللي اثر بي. ناخوتي اثرت بي لا اكثر ولا اقل.